من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، خلق الله تعالى الخلق لعبادته وحده، وأمرهم بتوحيده ونهاهم عن الإشراك به، وقرر هذا الأمر وبرهن عليه وضرب له الأمثال لتقريب المعاني للأفهام. وعامة القرآن في تقرير هذا الأصل العظيم الذي هو أصل الأصول وأول الدين وآخره وباطنه وظاهره. وقد بين سبحانه في كتابه كمال صفاته لتصرف العبادة له وحده، إذ العبادة لا يستحقها إلا من كان متصفا بصفات الكمال. قال شيخ الإسلام رحمه الله: وصفات الكمال ترجع إلى ثلاثة: العلم والقدرة والغنى. وأول الرسل نوح عليه السلام نفى هذه الثلاثة عن نفسه فقال: وما أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك. وأمر الله نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أن يبرأ من دعوى هذه الثلاثة بقوله: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. وأما الله سبحانه فعلمه محيط بكل شيء، ومفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في الصدور، والمخلوق لا يعلم ما سيكون في الغد ولا يعلم ما غاب عن بصره ولا يعلم عدد شعرات رأسه. وأما قدرته سبحانه فخلق كل شيء وحده دون كل آلهة ومعبود، والخلق متفقون على ذلك. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قال ابن القيم رحمه الله: دل القرآن والسنة والفطرة وأدلة العقول أنه سبحانه خالق كل شيء. إذا أراد سبحانه شيئا يقول له كن فيكون على وفق ما أراد كطرف العين، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ومن كمال قدرته تدبير الأمور، فبيده سبحانه وحده النفع والضر، وهو الذي يهدي من يشاء من عباده ويطعمهم ويسقيهم ويشفيهم ويميتهم ويحييهم. قال إبراهيم عليه السلام: الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين. وله الملك الكامل والتصرف المطلق في السماوات والأرض بغير شريك ولا نديد، يفعل فيها ما يشاء. ولتمام قدرته سجد له من في السماوات ومن في الأرض طوعا وكرها. وأما غناه سبحانه فهو الغني بذاته عمن سواه، العرش فما دونه مفتقر إليه، وملكه لا يزيد بطاعة الطائعين ولا ينقص بمعصية العاصين. في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. رواه مسلم. وبيده سبحانه أرزاق العباد،
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله ملأى لا تغيضها أي لا تنقصها نفقة، سحاء الليل والنهار أي كثيرة الصب بالعطاء. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض أي لم ينقص ما في يده. متفق عليه. وكما بين سبحانه كمال صفاته بين أن الآلهة من دونه لا تستحق العبادة، إذ ليس فيها من أوصاف الربوبية شيء، فهي لا تخلق ولا تغير شيئا مما أراده الله. قال إبراهيم عليه السلام للنمرود الذي ادعى الربوبية: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. فبهت الذي كفر ولا تملك شيئا. قال تعالى: لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا تتكلم ولا تهدي أحدا لأي أمر. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا ولا تسمع ولا تستجيب أموات غير أحياء إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ولا تنفع ولا تكشف الضر ولا تقدر على تحويله من موضع إلى موضع أو نقله من مخلوق لآخر. قال عز وجل: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا ولا تنصر غيرها ولا تنصر نفسها. قال سبحانه: والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون ولا تمنع أحدا من العذاب أو تنقذه منه. فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب أي غير خسار وهلاك. ولو اجتمعت جميع الآلهة التي تعبد من دون الله على خلق ذباب واحد لم يقدروا، بل لو سلبهم الذباب شيئا من حقير المطاعم لما استطاعوا إنقاذ ذلك منه. قال سبحانه: ضعف الطالب أي طالب الذباب وهو المعبود من دون الله والمطلوب وهو الذباب. قال ابن القيم رحمه الله: وهذا المثل من أبلغ ما أنزله الله سبحانه في بطلان الشرك. والآلهة من دون الله لا تملك تفريج كروب الناس وقضاء حوائجهم واللجوء إليها كمن يلجأ إلى أضعف بيت وهو بيت العنكبوت. لذا قال إبراهيم عليه السلام: أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. ومن جعل الأموات أو الأولياء والصالحين واسطة بينه وبين الله في الدعاء